السلام عليكم الناس تاوعنا غاشينا، j'espère تكونوا لاباس، j'espère تكونوا غاية. اليوم نهضر لكم شوية على les Jeux méditerranéens راهم جايين. بغيت نواجب notre ami رضا ميسي، هو toujours يدير les commentaires، toujours يتبع la chaîne تاعي. Donc على حساب كاع les informations، على حساب ما نتبعو كلشي، c'est très positif، c'est-à-dire انا je suis optimiste في les préparatifs وكاع. والحاجة اللي راح مفرحتني اكثر واكثر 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 هي la mobilisation تاع la jeunesse. La mobilisation هادي حاجة forte تاع la jeunesse، c'est-à-dire البلاد ما يرفدوها غير les jeunes، ما كان هذيك لا ديك، و c'est des volontaires، c'est-à-dire volontariat وكاع، ماشي قال وحدين c'est-à-dire تاع خلصهم ومنا، و c'est-à-dire جايين باش يخدموا، زعما جايين عارفين، ils sont conscients، عارفين باللي c'est un événement qui عنده l'importance تاعه، que ce soit pour la ville ولا pour l'Algérie entière. انا هادي اللي انا فرحتني بزاف، la mobilisation تاعهم في كاع les domaines، كاع les préparatifs، كلشي، que ce soit les guides، que ce soit الاخر، وتاني les artistes تاني à partir du 25 juin، les artistes c'est-à-dire de rue، كلشي كاين بزاف صوالح، بزاف صوالح تاع، je crois مش عارف est-ce que même les trucs هادو folkloriques اللي موالفين يشوفوهم généralement في les villes تاع l'Oranie، تاع اللي يتمشوا بال taureau، هذوك القناوه الاخر، مانيش عارف، بالك تاني هما هادي تاني bonne idée لو كان تاني هما يتحركوا ولا ياك تاني شويه، باش ça va donner un peu de، كما قال لك، de l'ambiance à l'événement. هذه هي. كاين واحد 3 points ماذا بيا نهضر عليهم، ماذا بيا نهضر عليهم توعنا les jeunes وكاع الناس اللي راهم تماك وكاع. كاين واحد ثلاثة تاع النقاط بغيت نهضر عليهم انايا. Le premier point، واحد الا يتغلب على le côté، يتغلب على ال côté négatif وال هاد كيما نقولوا الشيء السلبي كيما نقولوا حنايا، والانهزاميه تاع لا ما نجموش، لا منا، اودي يخطيك، اودي منا، ما كاش منها، يكذبوا كذا، هذه كاع انهزاميه هذه، وهذا c'est négatif، وهذا ما تساعد حتى واحد. نجمو نديرو كيما كاع الناس دارو في le monde entier. كاين des pays كاع صغار، كاع des îles كاع صغار، كاع des régions، كاع حاجه، كاع كيما نقولوا ناس ما عندهمش، كاع كيما نقول ما كان والو، ونظموا هكا وصدقت لهم وكاع. وعلاش حنا ما نجموش؟ عندنا un pays، un très grand pays، عندنا une très belle ville، عندنا une jeunesse c'est-à-dire formidable، ياك، une région كيف كيف، وعندنا السكان تاع وهران وكاع c'est-à-dire معروفين كاع كيما نقولوا حنايا بالضحك تاعهم، بالاستقبال تاعهم كاع، c'est-à-dire ما علاش ما ننجحوش؟ ننجحوا، علاش ما ننجحوش؟ Donc واحد يتغلب على هذه الانهزاميه وال côté négatif. الحاجه الزوجه، كاين وحدين، que ce soit في les réseaux sociaux ولا في les chaînes de TV هكا تاع الخارج، ولا اللي راهم c'est-à-dire كيما نقولوا حنايا راهم يهاجموا في هاد l'organisation ويهاجموا في la ville ويهاجموا في بزاف صوالح. علاش؟ Parce que هما راهم خايفين، ماش راهم خايفين، راهم خايفين الا كانت تبان واحد l'image شابه تاع la ville، ياك، وموراها ينحلوا البيبان على كما نقولوا حنايا الاجانب على هذه البلاد، ينفتحوا البيبان للسياحه لهذا البلاد. ما كاين ناس ماهوش باغيين هذا الشيء. علاش ماهوش باغيين؟ Parce que ناس من بلادات اخرى هما تاني في الميدان تاع السياحه وكاع، ويقول لك اودي غادي يدونا les clients تاعنا، ياك، خايفين لا كان on va un petit peu grignoter une part du marché du tourisme méditerranéen، c'est-à-dire les touristes هادو تاع l'Espagne، تاع la France، تاع l'Italie، تاع l'Allemagne، تاع على بالك هاد الناس اللي يديروا السياحه في هاد البلدان. في ال tourisme ما كانش حاجه سموها fidélité، c'est-à-dire واحد دائما يبغي يبدل، يشوف بلاد جديده وكل شيء. لكن الناس يشوفوا une image شابه على la ville هادي. ياك تعطيهم فكره، يقول لك voilà pourquoi pas، علاش ماشي الصيف الجاي ولا نروح ونشوفها، فهمت؟ donc كاين ناس ما عاجبهمش الحال وما باغينش l'image شابه تبان تاع البلاد، و surtout تاع وهران. من تبان تاع وهران شابه تبان كاع تاع l'Algérie شابه، خايفين. وهذه c'est de bonne guerre. علاش؟ parce que هما خايفين على الخبزة تاعهم. حنا شنو نقولهم؟ حنا نقولهم ودي غير ما تهنوا، ما غادي كيما قال كل واحد ورزقه، غير تهنوا، c'est-à-dire غير ما الاخر غير تهنوا ويبعدونا وصاي، خلونا tranquilles. بهذا هادو تاني جماعة اللي قد يديروا حسابهم، ما تصنتولهمش، ما تطيحوش ال piège تاعهم، parce que هما تاني على بالك الناس صارفه des milliers d'euros على les campagnes هادو، على في les médias وكاع على هاد الشيء. كاين un troisième point، كاين وحدين راهم يهرسوا في l'organisation، بصح يهرسوا فيها من الداخل. هادو راهم في l'Algérie، وهذا c'est un courant idéologique اللي راه يحوس يفوت واحد ال message باللي comme quoi وهران عربية ومسلمة والتراث العربي والإسلامي ومسلمة، ويأكدوا على هذا الشيء، يأكدوا على هذا الشيء، يحوسوا comme quoi ça يفوتوا واحد ال message باللي فات فيكم ما نظمتوها، مين فات فيكم نظمتوها معليش، بصح زعما لو كان حاجة وحاجه كما قال لك صاحبنا تاع قسنطينه، لو كان زعما لو كان نظمتو غير للمسلمين c'est mieux، parce que هذه عربية ومسلمه. قاعدين يدوروا في هذا اللي كسموه، يدوروا في هذا الفلك هذا، ياك؟ هادو عندهم توجه ايديولوجي، ياك؟ هادو تابعين للتيار الاول كاع اللي هدرت عليه، الانهزاميين والسلبيين، وراهم بداو الحملة تاعهم déjà في l'Algérie entière، وبدات même في les réseaux sociaux كاع، وين بداو كاين بداو يصوروا في واحد les plages وين دايرين des panneaux: هاد la plage هادي غير للنساء، هادي ممنوعة les couples، هادي الاخر. كيما واحد اخرين في une plage دايرين بلاكا كبيره: ان لم تستحي فافعل ما شئت، وطالقين القران à fond، ويفوتوا هاد الشيء هذا في les réseaux sociaux، وياكدوا ويعاودوا باللي اللي يجي هنا يشوف غير التراث العربي الاصيل والتراث الاسلامي، وياكدوا على كلمة الاسلامي. donc يحوسوا هادو يبينوا l'image بلي comme quoi هاد البلاد هادي عندها تاريخ غير عربي اسلامي وبس، alors que c'est faux. البلاد هذا عندها تاريخ وعريق وكبير، وفاتوا عليها كاع الديانات، وعاشوا فيها كاع الناس، وعاشوا كاع في سلام على في كما قال لك c'était un exemple، ياك؟ وكاع الناس لحد الان مازالوا لهم في الخارج وراهم يبكوا عليها. donc المدينة تاع وهران مدينة تاع التسامح وتاع التعايش، ومفتوحه على كاع الناس وكاع الشعوب اللي عايشه في البحر الابيض المتوسط. donc هادو كاع مرحبا بهم في المدينه. الناس هادو اللي راهم يسوقوا لهذا ال message هذا باللي comme quoi عربية ويمنيه، زاد كثر عليها يمنيه وقريشيه والاخر، donc هما تاني راهم يحطموا في l'organisation، يحطموا فيها من الداخل، ما نقولوا حنايا راهم يحفروا لها من الداخل. donc ثلاثة تاع الناس، ياك؟ ثلاثة تاع الناس ما عجبهمش الحال مين تتنظم هذا التظاهرة في وهران. وحدين عندهم c'est-à-dire خايفين على ال business تاعهم وخايفين على السياحة في بلاداتهم، وعندهم كاين اللي عندهم عداء même علينا معانا c'est-à-dire مباشر. واحد اخرين خايفين على ال business تاعهم، واحد اخرين ناس كما نقولوا حنا مرضى انهزاميين وما باغينش البلاد تنفتح على العالم، باغينها تقعد مبلعه. وحدين كما نقولوا حنايا عندهم توجه ايديولوجي وماذا بها البلاد هذه c'est-à-dire تكون كيما افغانستان ولا مانيش عارف واش، فهمت؟ هذه هي. كاع هاد الناس هادو العدو تاعهم وربما ال cauchemar تاعهم كما نقولوا حنايا هو الا شافوا هاد البلاد هذه انفتحت على السياحه، ياك؟ السياحة الخارجيه، السياحة الاجنبيه. ما راهمش باغينها تنفتح على السياحة الاجنبيه، باغينها تقعد مبلعه sous embargo، باغينها تقعد genre une prison à ciel ouvert، باغين الشعب تاعها يقعد مبلع ومغموم، ياك؟ هاد الثلاثة تاع les catégories، ثلاثة تاع les points، ثلاثة تاع الناس اللي راني هدرت عليهم، كما نقولوا واحد ما يتصنت لهم، ما يسمع لهم ما والو. هذه هي. Bon، هذا هو ال message تاعي و la réponse تاعي لخونا رضا ميسي. تهلاو في رواحكم و la prochaine، وكما قال لك nous sommes tous au rang.